سلام بنات، كديرين؟ نتمنى تكونوا في صحه جيده واموركم مزيان. وانتم كتشوفوا لا فيديو ديال اليوم. فكيف شفتوا معايا اليوم الحلوه ديال ريشبوند اللي كتجي اكثر من رائعه، بمقادير بساط ولكن اللذه ديالها لا تقاوم صراحه. كتجي قطنيه وخفيفه في المذاق ديالها، وفي النكهه كتجي رائعه بداك النكهه ديال الزهر والكونفيتور. فخليكم مع لا فيديو من الاول حتى الاخير باش تعرفوا على المقادير وطريقه تحضير هاد الحلوه هذه. فغادي نحتاجوا 3 ديال البيضات، كاس ديال الزيت، كاس ديال السنيده، جوج خمارات او ساشي ديال الخماره 16 غرام، وساشيه ديال الزهر ديال الزا. المهم الا توفرات عندكم هاد الساشيه هذه يمكن لكم ديروها، الا ما توفرش ديروا الفاني العاديه. فالمهم غادي ناخذ هكا القصريه، غادي نخدم هاد المكونات هادو غير بالايدي ديالي. فكيف قلت لكم مقادير بساط ولكن اللذه والمذاق ديال هاد ريشبوند صراحه كتجي اكثر من رائعه، وكتجي رطبه قطنيه بدون زبده. فاول حاجه غادي ناخذ هادوك 3 البيضات، غادي نخدمهم مزيان مع هذاك الكاس ديال السنيده والفاني. وغادي نحتاج ايضا واحد القشور ديال الحامضه. فواخا ما وريتهاش لكم في المقادير، فانا عاد حكيت هاد الحامضه هذه وحتى هي راني درتها في المكونات اللي غادي تشوفوها. دائما العبار بالكاس ديال العنبه. راه واخا تشوفوا هاد الكاس هذا راه نفس المقدار او المقياس ديال الكاس العنبه. فانا في اول غادي نخلط هاد البيض مع السنيده، دائما مع هذاك الزهر. ديك ساشيه ديال الزهر كتعطينا واحد المذاق رائع، وكيجي متواتي مع داك الزهر، والكونفيتور كيجي احسن من الفاني. فالمهم البنات غادي نخدم مزيان البيض والسكر سنيده مزيان حتى هذاك السكر سنيده انه يذوب ليا مع هذاك البيض، ما كيبقاش ان داك الملمس ديالو يبقى حرش. صافي كيف شفتوا معايا غادي نخدم الايدي ديالي، فهي من الاحسن ومن الافضل صراحه. انا كيعجبني نخدم اي حاجه بالايدي ديالي لان كنحس بالملمس هكا ديال السنيده، نعرف القياس ديال الدقيق واش خاصه الدقيق ولا لا. المهم دائما كيبقى لكم الحريه ديال الاختيار، نديروها في العجانه او هكا في القصريه. فالمهم غادي في هذه الاثناء هذه غادي ندمج مزيان البيض مع السكر سنيده. صافي غادي نضيف هذاك الزيت، غادي نضيف قشور ديال الحامض ايضا غادي نضيفو. هذا ما كان، هذه هي المكونات ديال هذا ريشبوند هذه. كيف قلت لكم مقادير بساط ولكن اللذه رائعه زوينه. هذا ريشبوند الصراحه كتجي في الطعم ديالها وفي في الماكله ديالها كتجي زوينه. صافي كيف شفتوا معايا راني كنخدم هذا البيض مزيان، كنخدمو حتى داك اللون كيف شفتوا راه تحول اللون ديال البيض من الاصفر حتى ولا اللون ديالو ابيض. غندير قشور الحامض والزيت، وغادي ندير دوك جوج خمارات حتى همايا. ودائما الدقيق على حسب الخليط، دائما الدقيق ديالكم على حساب هذا الخليط هذا، على حساب البيض كيوزن بزاف ولا البيض صغير. المهم دائما تيبقى على حساب الخليط ديالكم وعلى حساب الدقيق واش كيتشرب ولا لا. المهم انايا تقريبا درت نص كيلو ديال الدقيق، عبرتها فديك الجبانه، عبرت تقريبا نص كيلو ديال الدقيق. فانا ما غاديش تاخدها ليا كامله هاد الخليط هذا. فكيف غتشوفوا معايا غادي تقريبا غادي ناخذ نص كيلو، ولكن واحد 3 المعالق غيكونوا كبار انهم بقاو من داك نصف كيلو ديال الدقيق. هذه انا شحال خدات ليا. ودائما ريشبوند ما تحاولوش انكم تقصحوا العجين، دائما العجين يبقى رطب باش تجيكم هذيك العجين ديالها فاش كطيب الحلوه، فاش كطيب كتجي رطبه وكتجي هشيشه ما كتجيش قاصحه. وعاد باش كتشرب لينا هذاك الزهر والكونفيتور كترطب اكثر وكتجي رطبه كتذوب في الفم.
هنا بعد ما جمعت العجين ديالي وتجمع ليا، فانا كنحاول انني نديرو في بلاستيك غذائي. دائما ندير هذاك العجين ديالي في البلاستيك غذائي، انه تيبقى هذاك العجين تيبقى رطب وما تيتشققش، كيبقى مزيان. كيف شفتوا معايا راني كندير هذاك الحليب، داك الكويرات تقريبا على شكل عظم ديال الزيتون، اكبر منها واحد شويه، اكبر من زيتونه، اكبر من زيتونه شويه. صافي هنا بعد ما درت انا داك الحلوه ديالي طيب في الفرن، فغادي نحتاج الكونفيتور، الزهر، وغادي نحتاج ايضا الكوك. فالبنات الكوك دائما حاولوا انكم تاخذوا نوعيه جيده، وباش تعرفوا الكوك نوعيه جيده هكايا كنشدوه بالاصبع ديالنا بالطريقه اللي درت، وفاش كتحسوا به هكا ميدم فهذيك هي الطريقه تاخذوا الكوك. هنا بعد ما طابت لي ريشبون خدات لي داك الطيبه او ديك الحلوه بحال هاد الطريقه هذه. كيف شفتوا معايا طيبتها كامله، كتاخذ شويه ديال الوقت وتاخذ الخاطر. كتشعلوا الفرن غير من التحت وتخليوها طيب على خاطرها باش ما تشققش ليكم، ما تنشعلوش الفوق حتى لاخر لحظه. هنا راني خديت واحد الكاسرول غادي ندير فيها الكونفيتور، وغادي نستعمل ايضا كاس ديال الزهر تقريبا صغير. غادي ندير هاد المكونات هادو فوق النار، ما غاديش نخليهم حتى للغليان، غير سخون شويه، وداك الكونفيتور انه يجرى اكثر وينسجم ليا مع الزهر كنطفي عليه. صافي هنا كيف شفتوا معايا راه الحلوه كامله تنكمل الحلوه، يعني كتنظموا الشغل ديالكم باش ما يجيكمش الحلوه تجيكم صعيبه في العمل ديالها. هنا بعد ما كملت الطياب كامل كملته، عاد غادي نبدا نصيف هاد اللصق في الحلوه. فانا من بعد ما ذوبت هذاك الزهر مع الكونفيتور، غادي نبدا نحط في هاد الكويرات هادو ديال هذاك الحلوه بهاد الطريقه هذه، ونخليهم تقريبا انا تنخليها واحد شويه انها تبقى تتشرب ليا مزيان هذاك الكونفيتير وهذاك الزهر تشربوا. ودائما يكون داك الكونفيتور البنات والزهر يكون سخون، ما يكونش بارد كتحطوه هذيك الحلوه. قد ما كان انه سخون واحد شويه، ما يكونش ثاني سخون بزاف، المهم يكون داك الكونفيتور دافي قد ما ان هذيك الحلوه تشرب لينا الكونفيتور وتشرب وتجي هشيشه من الداخل. فهذه هي الطريقه الصحيحه. كيف شفتوا معايا انا تنخليها واحد المده واحد شويه ما نزربش عليها، ناخذ واحد الطبيصيل ونحيد هذيك ريشبون نديرها في طبسيل كامل. هذه طريقتي انا في الخدمه، كنحاول ننظم. ناخذ هذيك ريشبون عاود تاني هذيك الحلوه اللي طيبتها بهذه الطريقه هذه ونديرها في هذا الكاسرول هذه ونخليها تشرب ليا، نخليها تشرب ليا واحد المده اللي كافيه. نمشي نلصق هذيك الريشبوند اللي خدمتها ودرتها في الكونفيتور والزهر، نمشي نخدمها. يعني كتنظموا الشغل ديالكم وهكذا كتجيكم احسن وكتجيكم زوينه. دابا انا كنلصق فيها بهذه الطريقه هذه، كيف شفتوا معايا تنلصقها وتنحطها في الكوك. كيف شفتوا بهذه الطريقه هذه ها نتوما تنلصق مزيان، تنحاول تنبرك عليها بيدي واحد شويه ونحط في الكوك. هذه هي الطريقه الصحيحه تاع الخدمه، وطريقه كتجي زوينه في الخدمه ديال الرشبوند. يعني ماشي ناخذ من الكاسرول ناخذ نمرمد في هذاك الكوك ونعاود نحط، يعني ما كتكونش الخدمه منظمه وكتبداي تعمري بالكوك. من الاحسن هاد الطريقه هذه كندير كل حاجه كنديرها بوحديتها ونعاود نمشي للكوك حتى هويا نفند فيه هذاك الكوك ونحطهم. كتجيني طريقه سهله ومنظمه للعمل، واكيد غادي تستخليكم هاد الحلوه هذه الا جربتوا هاد المقادير ديالها وبهاد الطريقه هذه اكيد غادي تصدق معكم وغادي تجيكم حليوه ديال العيد صراحه رائعه. والمذاق ديالها مع هذيك الساشيه ديال الزهر كتعطيها واحد المذاق للداخل، كتعطيها واحد اللوغو صراحه اروع. هاد الطريقه هذه. فالمهم البنات هذا هو لا فيديو ديال اليوم ديال هاد ريشبوند هذه او الحلوه ديال ريشبوند المعروفه عندنا من زمان صراحه. حنا تنديروا هاد الطريقه هذه بدون زبده وهي كتجي روعه وكتجي زوينه وطريقه اقتصاديه
وفي نفس الوقت كتكوني درتي واحد الحليوه رائعه والمذاق ديالها زوين. فالمهم غادي نخليكم في امان الله، ان شاء الله في لا فيديو الجاي. نتمنى انه ينال اعجابكم الفيديو، تخليوا لي واحد اللايك وكومنتير، دائما تشجيع الفيديوهات اللي كنقدم لكم. وغادي نخليكم البنات في امان الله مع تتمه الفيديو، تكملوا الفيديو للاخر، ونخليكم بسلام عليكم.